لكن انا ما اعرفش ايه الاستريبس ده. الاستريبس ده انا فاكره فراخ. ازاي اخلي السناب شات نهار اسود، نهار اسود، البتاع بيعمل على بقي. ازاي اخلي السناب شات يبقى للتصوير بس؟ عشان زهقت من العيال بتوع الاستريبس. انا والله مش عارف الاستريبس ده غير انه فراخ. انت فاهم ازاي؟ بتاع كده بنشتريه، انت فاهم ازاي؟ من بتاع بتاع فراخ مسلسلات اللي انا ما اعرفش. والسناب شات انا عارف ان هو للشط بس، انا ده اللي انا عارفه. يعني انت دلوقتي انت واحد انت فاهم ازاي عايز يشط مره بيخش يجيب من على السناب شات يقعد وده ما ده اللي انا اعرفه بس. ده استخدامي. ممكن اكون انا شخص جاهل بالامور اللي من النوع ده، او جاهل بالتعليم بتاع مجتمعات ايجيبت. انا حريص والله في اللي بس انا ده اللي انا اعرفه. لكن انا ما اعرفش ايه الاستريبس ده. الاستريبس ده انا فاكره فراخ. ممكن انت تكونوا انتوا لكم مفاهيم تانية او معتقدات تانية. اعرفش انا يا عم حبيبي.